الدين يحتاج إلى من يحامي عن الدين وعن إمام صادق اليقين. ألا ترون بعد استشهاد العباس ماذا قال الإمام الحسين؟ الآن انكسر ظهري. على مثل العباس يعتمد الحسين، على مثل العباس يحزن الحسين. لا يعني أننا لا شيء عند الحسين، ولكن نحن لا شيء أمام بصيرة العباس.